بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لطلوع الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لطلوع الشمس إلى غسق الليل إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن ومن الليل فتهجد ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
قل ربي يدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا قل وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم.